هو الكاس ده دهب يا لولو؟ طب لو بعناه هيجيب لنا كام؟ والنبي بلاش تريقه، الكاس بقيمته مش بتمن. وبعدين انت مش عايز تتعلم المحشي؟ تعالى عشان نعمل يلا التخديع. زيت كتير، بصل، فلفل، صلصه، طماطم بس مفرزه، فلفل اسود، كمون، ملح، مرقه، سكر. انت هتفضل تتفرج كده كتير؟ عايز حاجه؟ قلب بقى الصلصه وغطيها. ريحتها تجنن. عبال بقى اما الصلصه تخلص نقطع الخضره، ربطه بقدونس، شبت كتير عشان بيحليه قوي، وربطه كزبره. هو احنا كده خلصنا يا لولو؟ انا جعان قوي. خلصت ايه يا ابني؟ ده محشي. خد سلي نفسك، قطع انت الخضره عبال ما اعصب تعصيجه الحمام. طيب انا باكل بس. بقول لك ايه يا لولو، انا عايز الحمام بخلطه المحشي اللي انت عملتيه في البرنامج. والله هو